ليجيان بيكودونتير ولا نظافة الفم والأسنان، موضوع اللي يهمنا كامل بدون استثناء. مرحبا بكم في عدد جديد من سلسلة استشارة. اليوم رانا ضياف عند لا كلينيك دونتير دونسيا دونتيل. دكتور شبين راح تجاوبنا على بعض الأسئلة الشائعة وتقدم لنا نصائح. شوفوا معنا. Donc je suis le docteur Chibine, médecin omnipraticienne au sein de la clinique Dentsia Dental. مرحبا بكم اليوم auprès de nous et je suis ravie de répondre à vos questions. السؤال هذا مهم جدا parce que وعلاش il y a beaucoup de travail à faire في الجزائر على الوقاية على la prévention pour la santé bucco-dentaire. Notamment ça passe l'hygiène. هي أهم حاجة في الدنتير pour garder une bonne santé bucco-dentaire, c'est l'hygiène. Voilà. Donc c'est très important. Donc la mauvaise haleine تقدر تكون عندها plusieurs causes, mais أول حاجة نعاودو نقولو دايما l'hygiène. D'accord? Donc le manque d'hygiène bucco-dentaire يأثر على la santé buccale en général. الرائحة الكريهة la bouche تجي من لي كاري، تجي من لو تارتر اللي هو الجير، لي كاري اللي هما التسوس، اللي هادو كاع يأثر عليهم ليجين بيكودونتير. دونك بليزيور ريزون يقدروا يخلوا اون موفيز الين. الحاجه الاهم هي توجور دو كونسلتي ان ميدسان دانتيست ريغوليرمون. كي نهضروا على لا بريفونسيون، كي نهضروا على ليجين، كي نهضروا على لو بروساج، سي تري امبورطون، مي سي également تري امبورطون دو كونسلتي، يعني تروح عند طبيب الاسنان مره في السنه على الاقل. السؤال هذا سؤال جيد باسكو صح لا سانتي بوكودونتير تاثر على لا سانتي تاع الجسم ككل. لا بوش لي دون سون دي اورغان فيفون عندهم علاقه مع باقي الجسم. دونك الانسان كي يهمل لا سانتي بوكودونتير تاعو يقدر يكون تاثر على ديفيرونت بارتي دو كور، يكونوا دي فوايي انفيكسيو اللي ياثروا على باقي الجسم كي بيف اتر ترانسمي او ريست دو كور. دونك لا سانتي تاع لا بوش مهمه للجسم ككل. تري بيان. السؤال هذا مهم جدا باسكو لو بروساج كيما قلنا c'est la base. Pour une bonne hygiène, pour une bonne santé de la bouche, c'est le brossage. La consultation, le médecin dentiste, il fait le مريض طريقة صحيحة. Parce que se brosser les dents, c'est pas suffisant. لازم on respecte la technique والوقت très important. Le brossage يكون ياخد 3 دقائق. Un brossage صحيح ياخد 3 دقائق ولازم يكون au minimum 2 fois par jour. Il y a de préférence après chaque repas. Le minimum c'est 2 fois. وأهم حاجة le brossage تاع الليل قبل النوم. D'accord? Donc هادو معلومات مهمين. طريقة صحيحة نوريها لكم. J'espère que تفيدكم كاع. C'est très important. دونك كما قلت لكم البروساج مهم انه يكون او مينيموم 2 فوا بار جور وبالطريقه الصحيحه. اهم حاجه انه البروساج ما يندارش هكذا او هازار، نو. البروساج عنده طريقه، لازم شاك اركاد تتبروسا سيباريمون، عندها الفك السفلي وحده والاعلى وحده. البروساج دائما يكون من اللثه نحو الاسنان. دونك فوالا لو جيست، هذا اسهل جيست يكون وهو جيست صحيح، ويكون في لي 3 فاس، معناتها على الخارج لا فاس اللي نمدغوا عليها والداخل على الانتيريور. دونك تري امبورطون دائما من اللثه نحو الاسنان، دونك من الاحمر نحو الابيض. هاد لا تكنيك doit être respectée وهي اللي تخلي انه نحافظوا على صحه اللثه والاسنان تاعنا. دو بلوس لا بروس ا دون لازم تتبدل ريغوليرمون. هذه ثاني معلومه مهمه جدا. لا بروس ا دون ما نخلوهاش حتى تتلاشى، نو، تتبدل تو لي 3 موا. لازم لا بروس ا دون تقعد جديده ولي فيبر تاعها جدد. السؤال هذا سؤال مهم جدا باسكو كل يوم في لا كونسلطاسيون يجونا ناس يقولوا لنا قالوا لي باللي ازاله الجير ضر الاسنان، باللي لي ماي تاعي يعني الميناء تاع الاسنان يروح بالديتارتراج. دونك هذا سؤال يولي تري فريكامون. il faut savoir باللي لو ديتارتراج هو سي ان سوان ثيرابوتيك، معناتها تداوي يديروا طبيب باش يداويك. دونك ما يقدرش يضرك، الطبيب ما يديرلكش حاجه تضرك. الجير لازم تنقيه باسكو لا بريزونس تاع هذاك الجير او نيفو دي دون تاثر اولا على الاسنان، تعري اللثه، دونك تمرض اوسي بيان اللثه كو الاسنان. ديتارتراج سي تري امبورطون وهو نورمالمون يندار اون فوا بار ان او مينيموم، يعني ريغولير.
كما قلنا الديتارتراج هو مهم جدا لصحة اللثة والأسنان. En moyenne, نقولوا une fois par an un détartrage, c'est une bonne moyenne. ولكن ça dépend من إنسان لإنسان على حسب la consommation تاعو، على حسب طريقة البروساج تاعو، على حسب la composition تاع اللعاب تاعو، ça diffère. En moyenne, une fois par an, هذه c'est un minimum. سي فري كو اغلبيه الناس كي يكون عندهم تسوس يولوا يحسوا في السنه كي ياكلوا حاجه بارده، كي ياكلوا حاجه سكري، حاجه دونك حاجه حلوه، يحسوا الم في السن. هذه كليرمون معناتها عندنا تسوس، لكن ماشي دائما، ماشي سيستيماتيكمون الانسان يحس هذاك الالم، باسكو لي سنسيبيليتي من انسان لانسان مختلفه اولا. وزيد كي تحس الالم سي كو التسوس الى افونسي، معناتها ليتا تاع التسوس تاعك الى افونسي. اهم حاجه هي اون كونسلطاسيون انويل عند طبيب الاسنان من دون اي اعراض. علاش؟ باسكو كي تروح ريغوليرمون عند طبيب الاسنان تاعك اون فوا بار ان، تمكن الطبيب انه كي تكون اون كاري صغيره ما تبانش، هو il peut la diagnostiquer et la soigner. Ça évite de se retrouver des caries profondes et d'autres types de problèmes. Donc هذه حاجه مهمه، ما تستناوش حتى يكون عندكم الم باش تروحوا عند طبيب الاسنان. كاين عدة طرق تجميلية جديدة disponible en Algérie، يعني tel que ce qu'on appelle Hollywood Smile، les facettes dentaires، l'éclaircissement dentaire يعني اللي هو تبييض الأسنان. المهم الهوليوود سمايل il englobe كاع le processus pour avoir، يسموه هوليوود سمايل على جال السورير هوليووديان، معناتها ابتسامة جميل. داكور دونك هاد لي تكنيك متوفرين، حنا مثلا هنا في اللابوراتوار اون براتيك كاع هاد لي تكنيك. كاين دوكا لا بروتيز اللي par ordinateur. Voilà, ça a bien évolué. لكن encore une fois الأهم هو أن يكون عندك des dents saines، une gencive saine باش تقدر تجوز l'étape تاع التجميل. Toujours le point le plus important هو أنه طبيب الأسنان تاعك هو اللي يقول لك le cas تاعك ce qu'il nécessite. على حساب le cas on peut proposer soit des facettes، soit un éclaircissement dentaire، soit des couronnes dentaires. Ça dépend complètement du cas. Et toujours sur des dents saines، يعني ماشي مسوسين ولا مداويين، et une gencive propre. طرق تجميلية التي تستعمل par le dentiste، d'accord، dans le cadre de la médecine dentaire. bien sûr que ماهيش حتأثر سلبيا على صحة الأسنان، puisque الطبيب هو اللي يحط، هذه حاجة important، طبيب الأسنان هو اللي يحط لانديكاسيون، معناتها هو اللي يقول للمريض إذا في الكا تاعو c'est possible ou non. tant que طرق تجميل elles sont faites par le médecin، c'est très important هذا le détail، par un médecin dentiste ما تقدرش تأثر سلبيا على صحة الأسنان. قبل كلش نشكركم على لا فيزيت تاعكم اليوم عندنا. جو تروف فريمون كو الفكره هذه تاع استشاره سي اون اكسيلونت ايدي، باسكو كاين عمل كبير على الوعي الصحي افير في الجزائر، و جيسبر كو نقدروا نساهموا، اي كو اون كاد بيزون رانا هنا.